قال لي يزيد يقول لي اختك من السياسة غادي نطيح له نسبه. ما راكش تشوف les vidéos، les lives اللي راهم يديروهم على الجزائر وكاع؟ ما قاسكش؟ ما داكش النيف؟ ما تغيرش على بلادك من يقعدوا يسبوا في الشهداء، يقعدوا يسبوا في خواتاتك، يقعدوا يسبوا في ماتنا وفي خواتاتنا؟ وليتو كاع رخاص كيما هكا. واش قودني وقود النظام؟ انا هذا انا راني نضرب على الجزائر، راني نضرب على بلاد ماتوا عليها جدادي وكاع. الناس قاطعه ريسانها والناس قطعوا لهم راسهم في الفينكات وطردوا روحتهم على الجزائر، وانت ما قدرتش دير فيديو. راك خايف ولا راك تشكم ولا راك مع هادوك تاع الجماعة تاع طاوه طاوه، حنا طاوه طاوه. غادي اللي عاود يقول لي اختك من السياسة غادي نطيح لكم normal. مليحة هذه، متفاهمين؟ وانا مع الجزائر وانا انتقدت النظام الجزائري، بصح من نكونوا عندما تقرع طبول الحرب رانا هنا نحن ابناء الجزائر. مليحة هذه، وما غاديش نبدل الاستراتيجي تاعي، غادي نقعد كيما هكا. نحن مع الجزائر حتى الموت، وانتم قعدوا تشكموا الحركة parce que عندكم جينات تاع الحركة انتم. انا ما عنديش جينات تاع الحركة. الله يرحم الشهداء وتحيا الجزائر.